دي واحد السيدة كتعاود مي كان عندها 7 سنين، قالت لك اسيادي كان الصيف وكانوا هما في العروبيه، وفي العروبية كاينه دار جداها، فهما كيتجمعوا في الصيف عند جداها في العروبيه. والدار قالت لك في العروبية كانت عندنا كبيره، كلها بيوت وكلها كبيرة كبيرة الدار. وداك النهار بالضبط اللي طرات فيه هذا البلان هذا اللي غنعاود لكم، كانوا عندهم الضياف، كانوا الضياف بزايد، الدار مطرطقه بالضياف. المهم قالت لك هذاك النهار دوزتو كله لعب تنقاز، عييت صافي، عرفتي؟ قالت لكم جا الاخر النهار تا صافي طفات ليا الحجره، وديك الوقيته بدا كيظلام شوية الحال. فشنو كيقول لها دماغها؟ كيقول لها دماغها كاين واحد البيت عندهم في الدار كيديروا فيه الشعير والقمح، كيكونوا واحد الخناشي زرقين، ما عرفتش تعقلوا عليهم نتوما. المهم هي من عاودت لي انا عقلت عليهم، تعقل عليهم مشاكل. عرفتهم ديال القنطار. هذاك. ديال 100 كيلو. هذاك. المهم قالت لك ديك الساعة كانوا النص ديال الضياف مشاو déjà من قرب يظلم الحال، بقى داك النص الثاني. انا صافي قالت لك غمضت، جاني الموت ديال النعاس، ما كيبان لي غير داك البيت. قالت لك تخشيت بين هذوك الخناشي ونعست تما. تتعرفوا كيكونوا شي مرات حاطين خنشه فوق خنشه، حداها خنشه فوق خنشه، فهي تكسلت فوق من وحده. بحال اللفعه. اه بحال اللفعه، وتجبدت نعست، خبطت عليها بنعسه غيبت. المهم قالت لك امتى غيبدا الصداع؟ غيبدا الصداع من غيمشيو الضياف اللي بقاو وغينوضوا يغوتوا: مريم غربرت، مريم ما كايناش، فينا هي مريم؟ قلبوا على مريم. ومريم. ومريم. قالت لك المهم قالت لك كلشي كيقلب، مريم غبرت ما كايناش. كيعيطوا لها ما كتجاوبش. رونتهم صافي، حيت الدار خوات، يعني بداو كيردوا البال، كلشي كيقلب على هاد مريم. ومريم شنو كدير؟ كتشخر. سوبات صافي، دخلت داكشي ديال الدبابه، عرفتي السوبات. السوبات. قالت لك المهم البكاوات الغواتات، كلشي كيقلب، كلشي داخ. قالت لك حتى واحد شوية وهي ناعسه كتسمع البوق ديال الجامع. دابا تخيل دابا الدوار اللي كانت فيه، الجامع اللي فيه البوق ديال الاذان، بداو كيغوتوا فيه، كيهضروا كيقولوا الى لقى شي واحد مريم يجيبها، الى لقى مريم يجيبها. شي واحد مريم. دابا تخيلوا البوق الجامع كيقلب على. المهم قالت لك حتى لواحد شويه، ودابا هي مع ناعسه بحال كتسمع وما تتسمعش، عرفتوا داك اللي كتكون ما عارفش راسك واش ناعس ولا فايق، بحال هذاك الشيء طرا لها. المهم حتى واحد شوية قالت لك كنحس بال pile مضروب ليا على وجهي. شحال داز ديال الوقت؟ بلاتي. ما شرحت لياش، ولكن السيدة جبدات عليها. تخيل بنادم كيقلب وصلت، وبنادم كيقلب وصلت للجامع وقالوها في البوق. قالت لك حتى جا واحد خالي وكيضرب عليا ال pile، عرفتي؟ قالت لك حتى كنوض انا بال pile ما فاهماش شنو واقع لها، وكيقول لهم هاي راه حيه، هاي لقيتها، هاي مازال حيه. قالت لك انا جالسة كنقول شنو واقع، علاش هاد الغواتات هادو، شنو كاين؟ قالت لك وبعد العناق، حيت ما مسكينه لقاتها كتنخصص وكتبكي، قالت لك وبعد العناق الوالدة ديالي تقلبت عليا 180 درجه. قالت لك وما بقاش ديال العناق و 180 ساعة ديال التصرفيق. سالا نبع الحنان ودازت لها الصليخ، ولا ديك الساعة كلشي خبط فيها بالغديد.